خلي بالضوء هيجي وصوره، بس لا تغلط يحرقون الخط مالك. لا يا باشا، غلط. لا تغلط، خلينا نعطي غير موضوع. يرجى الانتظار حتى يرد عليكم. ممكن تطلع نفس الصراحة. لا، نعطي غير موضوع. أهلا بكم في أسس معكم، تفضلوا. الو، السلام عليكم يمه. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اقول لك انا في اريد الخدمه هاي مال SMS، شلون اسويها؟ SMS رسالة؟ اي. هذا خطك ولا انت غير خدمة؟ اي، هذا، فدوى اروح لك. زين، هسه تدز الضبط مال رسائل مصورة. وهاي الخدمة مال يوم عليك يوم علي، شلون؟ زين، شنو جهازك حتى تدز ضبط مال رسائل؟ انا جهازي هذا اللمس ما بي جقم. شنو؟ هذا اللمس اللي ما بي جقم. اختي، اعرفي شنو جهازك ورجعي اتصلي حتى ندز رسائل ضبط مال هو Note 3، Note 3 مكتوب لي فوق. ما يصير اختي، اعرفي لي شنو نوع الجهاز ورجعي اتصلي بينا. هو مكتوب Note. Note شنو؟ Note 3. Note 3، ايه، Note 3. لعد دقائق وتوصل رسائل مصورة. زين، وهاي بس ولا زحمة، وهاي شلون اسويها؟ شنو هي؟ يعني لما ارسل صورة لابني مو يمي، شلون اوديها اياه؟ شنو؟ ما عرفت. الصورة شلون اوديها لابني؟ اختي، ما طول هسه دزيت رسائل الضبط، الرسائل المصوره، هسه بس توصلش راسا تشتغل عندك رسائل مصوره، بس عبي رصيد تدزي رساله مصوره. يعني يقطع الرصيد؟ اي، بس تعبي الرصيد وهسه وصلت رسالة. واللي ما عنده رصيد، واذا ما عندي ما يسووها؟ ما يصير. ما اريدها لعد، ما اريدها يوم نعربها.